اوصل لنقطه مهمه جدا يا صبحي ما حدش اثرها قبل كده، وهو سؤال عن ليه اتحاد الكوره لما شاف الزمالك بيتعاقد مع الصفقات ليه ما بدرش وقال له ده، لو انا بقى اتحاد الكوره اللي هو ايه قلبه على الانديه، فاهمني؟ حد يرفع سماعه التليفون، حد يبعت جواب يا جماعه تعالوا سووا المديونيه، انتوا بتتعاقدوا مع لعيبه سووا المديونيه الاول او عليكم كذا زي ما انت قلت. كلم الانديه، كلم الانديه ازاي؟ يعني هيتصل ب 18 نادي. ايوه حبيبي انت سامعك انك بتتفاوض، مبروك. ان شاء الله المفاوضات تتم على خير، بس انت كان في فلوس كده ناقصه هو بيان بيطلع يا عم في ايه؟ انت قلت لان المستشار مرتضى امين مرتضى المدير المالي المدير شؤون الاداري اللاعبين، المدير ما انا بقول لك مدير شؤون اللاعبين قالوا ان مفيش اي خطاب وصل من اتحاد الكوره بخصوص هذا الكلام ان عليك مديونيه، لان قبل كده احنا طلعنا ان المديونيه سددت في بدايه الموسم لما جبتها انا امبارح. طب ليه اتحاد الكوره ما نبهش الزمالك انت بتتعاقد مع صفقات من فضلك في مديونيات خد بالك؟ يعني لو انت قلبك على الانديه يعني او يعني احنا في صف اتحاد الكوره احنا بنجل كل تقدير واحترام ليهم، لكن لابد انك انت يبقى قلبك على الانديه في الصبح. ليه ما قالش هذا السؤال؟ ليه ما اتكلمش ما بعتش جواب او ما اتكلمش بيرفع سماعه التليفون يكلم اي حد؟ انت مصمم بقى، انت مصمم يعني مش فاهم. المفروض ان هو اتحاد الكوره ده اصلا على فكره هو ياما عمل معاه كده يعني، بس يعني كالعاده الكذب بس ما علينا، مش مهم. كذبنا وبعدين المفروض ان هو يطبطب عليك وان هو غلطان صح كده، المفروض ان هو يتصل بيك مخصوص وعشان ما يبقاش فيه اي تعنت. طب حلقه بتاريخ 23 لعباسط بيطلع مع ابراهيم فايق في معلوماتي، نسمع كده يوم 23 يناير وهي بتيجي جمعه وبتاع، يعني كان القرار ده ماخوذ اصلا من اول الشهر، بس هو في 23 يناير لمح الحته دي كده نسمعه. هو سريعا اخر معلوماتي انه كان اتحاد الكوره طلع قرار مش هيأيد اي لاعب لاي نادي عليه مديونيه، كان النادي الوحيد في فتره الانتقالات اللي ما عليهوش مديونيه هو نادي فيوتشر، ولكن هو ما أيدش. كل الانديه اللي راحت أيدت صفقات دفعت جزء من الفلوس اللي عليها، يعني الاهلي راح، بيراميدز راح، فاركو، المصري، المقاولين، ولكن خليني اقول لك ان اللقطه هنا انه الانديه عليها ديون لاتحاد الكوره تصل الى 120 مليون جنيه، تصل الى 120 مليون جنيه. نصف هذا الرقم اقل من نصفه 2 3 مليون جنيه هو نادي الزمالك، هذه المديونيه فقط على نادي الزمالك دخل. يعني 120 مديونيات الانديه كلها لاتحاد الكوره حاجه و50 57 58 هي مديونيه نادي الزمالك، وهي برضو بتتجدول كل فتره نظرا للمشاكل الماليه اللي فيها الايه. هل القرار ده قرار قاطع من اتحاد الكوره انه مش هيأيد لاي نادي الا لما تدفع الغرامه؟ هو دايما نص الديون على حضراتكم، لا لي حق اتصل بيكم، لا صراحه اتصل بيكم بعد اذنكم، انتوا عايزين تأيدوا انتوا يعني انا فلوسي كلها معاكم، اتحاد الكوره سايب الفلوس دي كلها معاكم. لا تعنت صح. كلامك ده معناه ان احنا هنا في الاستوديو لازم نلغي كلمه تعنت، ده مش تعنت. مش انت بس، كلنا قلناها، انا ضد كلمه تعنت، ده تربص. ليه؟ انت قلت ما بعتليش وقال لي، اذا في نيه مبيته انه يعمل فخ للزمالك من وجهه نظره. اذا انت مش ساوي النيه، انت بتعمل ده وعارف من اسبوعين 3 4 خلي بالك هنعمل مع الزمالك ده، هو مستني لك اللحظه دي. تربص وفخ كل ده قاعد يعمله عشان يعني هو كان عنده وعباسط كان عارف قبل منكم. يا نهار ابيض. معلش ده هو تربص وفخ وما ينفعش كلمه تعنت خالص. الاسد بتاعكم عمل ايه في الموضوع ده؟ يعني مش المفروض كان يفطن لحاجه زي كده، خصوصا ان موارد النادي هو يعني بيعرف يجيب موارد من الشق الجواني وبيعرف يعمل كل حاجه كويسه يعني. ما خدش ليه باله من المؤامره دي ودفع اللي عليه. مستني لك اللحظه دي عشان يحرمك من الخيط حتى لو بشكل مؤقت. دلوقتي هو برضه العيار اللي بيدوش برضه عمل دوش، عمل بروباجندا، لانه الموضوع مش طبيعي. فزي ما قلت لك الموضوع فيه تربص كامل، زي القضيه اللي هي مكتمله الاركان دي، جريمه ولا ايه مكتمله الاركان. فكابتن طارق اللي حصل ده مش تعنت ابدا، ده استخفاف وتواطؤ زي ما قال عبد الشافي على نادي الزمالك، تواطؤ مرفوض ومفضوح ودمه تقيل ومش مقبول وابن كلب، دي حاجه فظيعه. والله ده كل في التعنت والمؤامره ايه انت قلت ايه؟ تواطؤ مرفوض ومفضوح ودمه تقيل ومش مقبول. بدات بمرفوض ونهيت بغير مقبول، فسرت الماء بعد الجهد بالماء، وحطيت في وسطهم مفضوح ودمه تقيل. هو في تربص بيبقى دمه خفيف؟ الناس دي بتجيب المصطلحات دي منين؟ او هو اي كلام بنملى؟ ما هم فعلا 7 ساعات 8 ساعات بيقعد يتكلم، فيعني اقعد اعيد الكلام 60 70 مره. خصوصا ان اللوائح بتديني الحق ان انا اسجل وسجلت، طالما اني سجلت يبقى المساله بتاعه القيد واقفه فقط على ان حضرتك تحدد لي امتى استلم كرنيهاتي لما اسد لك فلوس او لو موافق معاك الاوضاع. مش اوبشن عندك زياده انك تقعد تحط رجل على رجل وتقول لي لا افكر. لا ده انت حضرتك تمشي فيه. ده الزمالك اكبر نادي في مصر والشرق الاوسط وما خالفش، وزي ما انت قلت الزمالك راح في اليوم الاخير، انا حر. انت حر اي نادي يسجل لعيب من اول 1 يناير لحد اخر 31، وده القانون المعروف في العالم كله لكل الدوريات اللي بتلعب منافسات شتويه. الموسم بتاعها بيبدا في 8 وبينتهي في 5 او خلاف، يعني احنا الموسم بتاعنا متكعب شويه، لكن الانتقالات الشتويه معروفه دايما انها من 1 يناير لحد 31. شيء طبيعي انت تروح ان شاء الله اخر لحظه، لكن اللي مش طبيعي ان انت ما تدفعش فلوسك وعايزها تمشي كده وتروح في اخر لحظه تحاول انك تدفع الفلوس باي طريقه، او تتكلم او عايز تتفاوض في اخر نص ساعه على الفلوس.
اللي انت جاي بقى ايه، لا مشيها كده، طب ادفع لك ما اعرفش ايه، ادفع لك ايه، ادفع لك. طب وانت رحت متاخر يعني، ما تخلص صفقاتك من بدري. ما كل الانديه في العالم بتحاول تخلص صفقاتها بدري. احنا بنزعل من النادي الاهلي ان هو بيخلص صفقاته متاخر، يعني ما بيعجبناش. احنا نفسنا في اول يناير الصفقات تنزل، وده طبيعي، اي نادي بيعمل كده. مش طبيعي برضو؟ انا لعيبه اسوان كانت بتلعب احمد بالحاج مع فريقه لاخر لحظه. اللعيب اللي انت جايبه شبانه برغم انه لعيبك انت، لانك نادي محترم وعندك مبادئ وقيم، سبت اللعيب لحد قبل ما يجي لك بليله ومسجل واخد احسن لاعب في المباراه. صحيح. اذا اللعيبه اللي جات لك انت اديتهم فرص زي اللائحه ما بتقول لحد يوم 31 من حق نادي الحالي انه يتمسك بيه لاخر يوم، على عكس نادي تاني خد لعيبته في منتصف الشهر او في بدايه الشهر ولعبوا قدام الزمالك زي مروان عطيه، اللي الاتحاد السكندري تخلى عن افضل لاعب عنده واداني الاهلي عشان يلعب قدام الزمالك. دي مبادئ ودي مبادئ ثانيه خالص. الزمالك النادي والفريق اللي بيخاف وبيعمل على توطيد علاقته بالانديه وعدم القرصنه. يعني كل الانديه اللي بتجيب لعيبه وبتسجلها من اول 1 يناير، كل الانديه اللي بتجيب لعيبه وتسجلها من 1 يناير لحد 30 ولا 29 كلهم عندهم حتى القرصنه وما عندهمش مبادئ وقيم. يعني النادي الزمالك هو الوحيد اللي بيحب يعني ايه طبيعي، ما انت تسجل في الاول تسجل في الاخر براحتك. في مفاوضات بتطول معاك وفي مفاوضات ما بتطول. مالك في ايه؟ قرصنه ايه ايه اللي بتعملوه ده؟ في ايه؟ مش فاهم. انتوا ليه بتعملوا كده؟ انتوا ليه بتغيروا كل حاجه؟ وكل حاجه ليه ماشيه معاكم ليه ماشيه معاك كلها؟ يعني ليه ماشيه كده؟ انتوا بتبقوا ليه؟ ما الطبيعي ان انا ببدا القيد ببقى متفق من شهر 12 في اخره، في اول واحد قيد، في اول واحد برضه بقيد بقى في نص واحد، ايا كان. مروان عطيه النادي الاتحاد ضحى وكده واحسن لاعب عشان يلعب ماتش الزمالك. انت مالك برضه؟ انت يعني مش فاهم، مالكش فيه. نادي الاتحاد شاف مصلحته في ذلك، انت مالكش دعوه. غير ذلك هي مش مصلحته، احنا قرصنا على الولد وخدناه صفقه ونهيناها. خدنا حقوق اللاعب ان هو يلعب من نادي الاتحاد لنادي الاهلي وانتهت، زي ما خدنا لاعب من سموحه او خلافه، اخدنا الحقوق بتاعته ولعب. ايه الغريب؟ انا مش فاهم انتوا يعني ايه الغريب في كده؟ بص المبادئ وتوطيد العلاقات. توطيد العلاقات ايه؟ ولا السمسره بتتاخر؟ ولا وضعكم ايه بالظبط؟ احنا لازم نفهم برضه، يعني ما ينفعش هنعيش طول حياتنا كده. لا انا تعبت والله العظيم، والله بامانه الله يكون في عون برنامج الصليط الرياضي يعني للشباب المحترم بجد. انتوا بتتفرجوا كل يوم على البرنامج ده. انا جبت شوط واحد والله العظيم، يعني هي حته واحده، والله حته واحده لقيتها كده قدامي فدخلت فتحتها. من كتر غرابه الكلام قلت اعمل عليها فيديو، قسما بالله الواحد مطايق. مع اني انا يعني طريقتي ان انا اعمل فيديوهات بالطريقه دي، يعني انا اسلوبي احب قوي اعمل الفيديوهات، لكن هم لا هم يعني فشخوا المنطق وكل حاجه والكيد، كل حاجه بايظه، كل حاجه بايظه. مش ممكن. ايه كل ده؟ ايه العكس اعكاسا للمبادئ والقيم والاخلاق وتوطيد العلاقات ان انت تسجل في اخر. يا عم سجل ووطن زي ما انت عايز، لكن مش عيب ان حد يسجل قبل منك من اول 1 يناير لو انت جاي بقى. اللي يسجل ده عادي، خلص اموره مع النادي الفلاني، اخد اللاعب انتقل ليه وكل الدنيا. هو الاتحاد عامل البتاع، الاتحاد الدولي لما عمل التسجيل عمله من يوم 1 ليوم 31 عشان الناس تسجل في 31. طب ما خلاص كان خلاه اخر 5 ايام وقال لك اتفقوا في الشهر ده مع بعضيكم. ده انت في ايه شايف منين انت؟ ده ازاي يعني؟ طبيعي انك اللعيبه خلصوا في اول في البدري هسجله واخده وانا استفاد بيه من اول واحد، استفاد بيه من اول السنه. زي ما الاتحاد نفسه لو طلب اعاره للاعب او الانديه اللي اخذ محمد محمود، انا ناسي راح محمد محمود وراح سموحه تقريبا، راح الاتحاد، وزياد طارق والله العظيم انت لخبطتني يخرب بيك كده، وزياد طارق راح سموحه. الاهلي سابهم على طول في وسط بتاع، استفاد انا مثلا بيهم لحد. اصل انت مش محتاجه يا عم، انت مالك؟ انا بقى محتاج مروان فعايزه دلوقتي وهدفع فيه فلوس، وتاني يمكن مش دافعين فيهم نفس القيمه. فهي الحكايه انا بشرح لمين؟ معاك حق يا اسلام يا مهدي، قسما بالله قسما بالله معاك حق. تشرح لمين في الزمن ده؟ في الشرح بجد انت فاهمان الحمد لله. العب يعني انت واحد يعني كتير ناس فاهمانه، اهلاويه كتير فاهمين الحمد لله. ويمكن انت واحد من الناس اللي ليك منصه على اليوتيوب بتتكلم فيها وبيوصل صوتك، لكن كل الكلام انت بتقوله في الجون بجد والله. اميز حاجه فيك بس ان انت رايق فعلا. يقول لك تزوير، هي تزوير، هي مش عارف ايه، هي كده مالكش فيه، انا عايزهم يزوروا بره عنكم. فعلا معاك حق والله. احنا فاهمين ان هم ما يهمهمش غير النادي الاهلي، هو شغله النادي الاهلي، مش كده برضو ولا ايه؟ جماهير نادي الزمالك النهارده في حاله غليان من الكلام اللي قاله احد الاعلاميين في قناته، اللي طالع بيعاير الزمالك يعني قبل الفريق وما يروح هناك يقول لك الفريق بيمثل مصر، واول ما بيكسب بره يقول لك احنا كسبنا. عملت انتوا ايه؟ هو انا مصري ولا انت بتغيظني ولا انت بتستفزني ولا انت عايز ايه؟ طب يا سيدي على لساني انا بقول لك في بطوله كاس العالم الاهلي بيمثل الاهلي، ما بيمثليش انا ما بيمثلني، انا يمثلني فقط منتخب بلدي. ووجدانيا بيمثلني الزمالك بره وجوه وفي اي مكان، لكن انا لا تفرق معايا تكسب ريال مدريد ولا تاخد مركز اول ولا تاخد 10، انا مش شايفك.
لا احنا شايفينك صراحه، ما هنضحك على مين صراحه يعني، هنضحك على مين؟ هي غلطتي في الاول وفي الاخر، غلطتي ان انا دخلت واتكيت على الفيديو ولقيت نفسي يعني جريت شويه، بس ما علينا ما علينا. لا بس هي دي الرياضه، هي دي الرياضه. ان كل الزمالك بيمثل نفسه والاهلي بيمثل نفسه، صح، هو ده الكلام الصحيح، كل واحد يمثل نفسه، ولا تشوفني ولا اشوفك، ولا مع ان ثلاث ارباع الحلقه كلها الاهلي، مش عارف يعني بصراحه بيقولوا مش شيء، امال لو شايفنا هتعمل فيها ايه؟ كل الحلقه هتبقى ايه؟ عباره عن اهلي بس، يخرب بيك كده. المهم خلاص انت احنا يعني خلاص هي دي الرياضه، انت كده ويجمعنا منتخب مصر، ساعه منتخب مصر يا عم نبقى نتكلم، لكن اهلي زمان كل واحد مع نفسه وبتاع، والاعلامي اللي ما حدش يتكلم بقى خلاص، عشان الراجل بقى يعني بيتضايق من اي اعلامي يتكلم على نادي هو الزمالك كان ماخد الدوري، مش كان في احتفالات بس هي دي الرياضه، هي دي الرياضه، هي دي الرياضه. يا جماعه دي كره قدم، المفروض انها بتسمو بالاخلاق وبتسمو بينا كلنا وننمي فينا روح التنافس، انا اكسب بره انت تكسب بره، ما هيش حرب عصابات ولا هي مافيا ولا هي بيزنس ولا هي سبوبات. احنا يا كابتن طارق بنمارس الرياضه غلط، واسف على الاطاله. لا ولا يهمك يا الصبح، استمتعنا بتعليقك. لا ولا يهمك طولت يا راجل، لا طول براحتك. سمات الرياضه صح، سمات الرياضه، واكتر يعني حته تبين سمات الرياضه هي قناه نادي الزمالك، لان فعلا قناه الزمالك قناه يعني تحمل اسم نادي الزمالك للاسف، لان هي مهتميه بحاجات اعمق واعلى من نادي الزمالك نفسه، لانها يعني مهتميه بسمات الرياضه والاخلاق الرياضيه، اخلاق رياضيه صح. ما فيش حد يوقفه عند حد او يفكره مثلا في القناه دي مثلا باي حاجه، مثلا ما حدش يقول له اي حاجه. حضرتك انت طبقت جزء من اللائحه ولم تطبق الجزء الاخر في قضيه الزمالك. هو انت ليه سمحت الترانسفير لامام عاشور؟ هو انت قصدك حضرتك تفرغ فريق الزمالك وما يحطش بديل؟ خلاص يا ريتني ما طلبت حد يساعدك، هو انت اللي قاعد جنبه؟ والله انا ما اعرف اساميهم، مش عارف اسمه عبد الشافي ولا اسمه ايه، والله تقريبا اقسم بالله ما اعرف اساميهم، يعني اللي هو اول ما اشوف كده الواحد بيجمعه بالعافيه، او مثلا لو انا سمعت اسمه او حاجه. فرغ لعيبه مين؟ هو مش انت اللي بايع اللاعب بنفسك؟ وبعدين هو مش هيمنع لك اللاعب يتباع، بيعه بس مش هتسجل الا لما تدفع، ويمكن لما تبيعه تدفع، ما تتعبناش بقى. هي فيها تربص على الزمالك، وهضرب مثل بهذا التربص. واحد، ان المسؤولين في اتحاد كره القدم طلبوا فلوسهم كاش. طب حضراتكم يا فندم انتوا مش عايشين في مصر؟ مش عايشين في مصر الجديده؟ مش عايشين في الجمهوريه الجديده؟ احنا مصر دلوقتي بنتبع النظام العالمي في حاجه اسمها الشمول المالي. الشمول المالي حضرتك ما تاخدش فلوس في شوال، بطلت دي، ما تاخدش فلوس في شنطه. الشمول المالي دلوقتي ما بيقولش ده. كل النظام المالي في مصر في حاجه اسمها الشمول المالي طبقا للوائح وطبقا للقوانين والدوله، محددين مبلغ معين يعني. ده اسمه سياسه الشمول المالي. طب حضراتكم انتوا ما تعرفوش ده؟ هل انتوا ضد الدوله اللي حاطط الشمول المالي؟ انا اديك شيك اقبله من غير ما تناقشني في صح، معاك حق، يا ريتني ما ناديتك. اللي بيقولوا استاذ بيقولوا ده مظبوط. ليه بقى؟ لان انا مش يعني انا اصلا رايح متاخر وعليا ديون، كتيره جدا، هجيبها كلها في عربيه نقل يعني هنقعد بقى نعد ويعدي الساعه 12، ما ينفع. هو شيك رقم خد اقبل، الكلام ده ما ينفعش. ازاي اتحاد الكوره ما يبقاش الشيك؟ يبقى استاذ عباسط المسؤول عن اخبار اتحاد الكوره ما عندوش اي معلومه عن الموضوع ده؟ اهم هذه الامور اللي جهزها اتحاد الكوره انه محضر ان هو الخطاب اللي بعته يوم 21/12، واحد بالتواريخ خليك معايا ابراهيم لانه الحاجات دي هتبقى مهمه بعدين. 21/12 بعت خطاب لنادي الزمالك بيقول له انت عليك فلوس مديونيه بتصل الى 70 مليون جنيه، فلازم تأيد، لازم تيجي تدفع وتقنن الوضع بتاعك علشان خاطر تعرف تأيد لعيبتك في شهر يناير. طيب يا جماعه، طب بالنسبه الزمالك جاب شيكات، ليه ما خدتوش بالشيكات بتاعته؟ لانه قالوا الصفقات اللي تم قيدها في الصيف اللي فات الزمالك دفع 28 مليون جنيه بنفس الشيكات بنفس البنك، ولكنها ارتدت، يعني الشيكات اترفضت. فكان من الطبيعي ان انا ما اقبلش الشيكات الثانيه فتره الانتقالات اللي بعدها بنفس الامر. انا بوضح لك ده الملف اللي اتحاد الكوره بيجهزه يعني. ماشي. اتحاد الكوره كمان قال انه انا في ظل هذه الظروف كنا عايزين يبقى في مرونه ونحل الامر، ولكن احنا اضطرينا ان احنا نعمل ده علشان خاطر احنا بعتنا خطابات الانديه، والنادي الوحيد الذي لم يلتزم هو نادي الزمالك. ده فيما يخص اتحاد الكوره. بقى التسجيل الاولاني بتاع الصيف اديتوا لهم نفس الشيكات يعني حتى ما غيرتوهاش، ما هنش عليكم تغيروا الشيكات، وطلعت من غير رصيد. فما رحتوا بنفس الشيكات تاني رفضوا ياخدوها. لا قلالات الادب، لا بجد امانه هم قلالات الادب فعلا والله. دي قناعتي الشخصيه ان هم قلالات الادب، بس بجد والله حاجه غريبه يعني. لما حاولوا ياخدوا موقف وحيد عدل راح لهم بنفس الشيكات ايه الشيكات دي معموله في الدرج عايزين نأيد لعيبه يقول له هات الشيكات يلا اتحاد الكوره قال له لا بقى ما فيش غيرها، ده حتى التاريخ يا اخي نفس الشيكات. يعني اتحاد الكوره راحوا لهم بنفس الشيكات، هي دي سلام عليكم احنا ايدنا بيهم زي فاكر انت؟ كان عليهم رفض وبتاع، حتى مطبوع عليهم لا معلش بس انت خدهم وربك هيكرم، مشي امورك بس مشي امورك، عشان ده تعنت.
احنا النهارده بنعلن جمهور نادي الزمالك اننا بنساند المستشار مرتضى منصور في كل قراراته، احنا وراه، واي حاجه المستشار هو امن واحد على نادي الزمالك بمقدراته بلاعبيه باجهزته الفنيه بجمهوره. انت مين؟ محلل رياضي. ايوه ايوه ايوه. بتتكلم باسم جمهور الزمالك كله طبعا. اي حد بيتكلم باسم جمهور نادي الزمالك. انا ممكن من نفسي انا اقول بناء على جمهور نادي الزمالك، مش عارف بناء عن ايه، بس مش عارف، بس هي عادي اي حد يتكلم بناء على جمهور نادي الزمالك. وحمد نادي من لعيبته وكده وكل ده. صح، صحيح، صح. اللي انت بتقوله ده كلام كله زي الفل، كلام متكلف وزي الفل. وبعدين الموقف اللي احنا بنسميه عنصريه ضدنا، انا مستاء جدا، وكل اصحابي واصدقائي اللي بيكلموني في الماسنجر والواتساب والتليفون، كل الناس مستاءه، وكلنا على قلب رجل واحد من النهارده. شكرا لاتحاد الكوره اللي خلى الجماهير كلها خلف المستشار مرتضى منصور. لا شكر على واجب يا راجل. اهم حاجه ان انتوا توحدتوا، اهم حاجه على رايي. حبوا بعض، حبوا بعض. الحمد لله ان انتوا يعني اهم حاجه، كل ده مهم يعني بجد والله. الحمد لله رب العالمين. انت بقى يعني بتتكلم بناء عن حضرتك واصحابك، لا حاجه كويسه. الحمد لله. صحابك دول ما فيهمش ولا واحد اهلاوي مثلا يقول لك ساده بالله؟ ما فيش. الحمد لله كويس. طب كمل. لا انا يعني انت في بيتك، انت في قناه نادي الزمالك نفسها. انا عايزك تكمل يعني كلامك كله، قول كل اللي في قلبك. بعدين كمان يعني قناه اكيد هتسمعك، خصوصا ان انت بتدعم سياده المستشار وفرحان بسياده المستشار صاحب القناه او المسؤول الاول على القناه. يعني كمل. النهارده جمهور الزمالك على قلب رجل واحد خلف المستشار مرتضى منصور، ده كلام نهائي. وانا بشكرك يا كابتن طارق، ويا ريت تسمعوا نبض الجمهور احسن بكتير، لان الناس في حاله غليان، الموقف لازم ينتهي. احنا مش نادي عادي ولا نادي صغير، احنا نادي الزمالك يا جماعه، وجمهور كبير في جميع انحاء الوطن العربي وجميع انحاء العالم. يا كابتن طارق حضرتك نجم لعيبه النادي الزمالك ونجم كبير. النهارده حضرتك لازم تفتح نقطه الجمهور، تفتح المداخلات وتكلم الناس وتشوف اراء الناس ايه، لازم تشوفوا الشارع فيه ايه، لازم المخابرات العامه والمسؤولين وزاره الداخليه يشوفوا الشارع فيه ايه، الناس في حاله غليان. انا بعتبرها انا عن نفسي. تمام. خط قطع. بشكرك شكرا جزيلا الاستاذ احمد زيدان على هذه المداخله. ليه الخط قطع والصوت بيوطى؟ هي الشبكه دلوقتي ما بقتش تقطع، بقت توطى. اسحب الشبكه معاه. الله يخرب بيتك، هتودينا في داهيه. انت جاي تدعم المستشار ولا جاي تحبسه؟ ده هو عليه حكم اصلا، بس ما علينا يعني. بس برضه يعني مش طالبه ان انت تخبط اكتر من كده. قالك لازم الناس كلها تبص. يا عم الشارع تمام والامور تمام، انت مجعلصينها ليه؟ الامور تمام مفيش والله. يعني احنا عندنا هنا الامور تمام. يعني احنا في اسكندريه 3 يعني اتحاد وزمالك واهلي كلنا تمام، حلوين كويسين مع بعض في الكوره، يعني مفيش مشكله. نهزر بتاع عادي يعني، مش هنمسك في بعض ولا بتاع. ايه اللي انتوا موصلين ليه المرحله ان الزمالك هيطلع في الشوارع ينتفض يعني صلاح نادي الزمالك؟ الحكايه ابسط من كده، بسيطه خالص، الدنيا هاديه. يعني احنا في الكوره الامور العاديه خالص، ضحك وبتاع وهزار وتمام. وجيراننا هنا وموجودين، هم يتعدوا على اصابع الايد الواحده الزملكاويه، بس يعني موجودين يعني. ومعانا جميل الاتحاد حبايبنا وبتاع. يعني ما بنزودش الزمالك ازيد من حد، يعني بنقسم عليهم على قد يعني حجمهم. على رغم ذلك انت حضرتك بتتكلم يعني انت واصحابك وكده وده. صدقني انا كل اللي انا اعرفهم هنا من الزملكاويه يعني شايفين عكس اللي انت شايفه خالص، بامانه يعني. الصحفيين الزملكاويه بيتكلموا، لا انا شايف عدد كبير من الصحفيين الزملكاويه بدا يتكلم ويقولوا اراء صائبه جدا ومسانده وداعمه سواء المستشار مرتضى منصور او موقف الزمالك في القضيه. لكن انا هسالك انت بقى كنجم زملكاوي كبير ورمز، اين رموز الزمالك من ابناء جيلك والاجيال اللي بعدك؟ الشتموا كلهم بالصلاه على النبي مع بعض كده. يا جماعه اللي ما بيعجبش سيادته بيغلط فيه على طول، بيجيبوا من امه لابوه لخالته لعمته لدينه، ما يفرقش معاه يعني. دلوقتي بتدوروا على رموز نادي الزمالك. ده منهم رمز جامد جدا، ابن رمز، حفيد رمز، ده رمز يعني. حازم امام لسه مسبوب له عادي يعني، مش مشكله. مش هنتكلم عن حسن شحاته وخلافه، اي حد اختلف معاه. ده الخضري يا راجل، الخضري اختلف معاه. هو في اكتر من الخضري اللي كان يعني كان شايف شغله. احمد جمال اللي يعني ما عملش، اتصل بالتليفون وقعد يسب له ويلعنه في الناس كلها، اختلف معاه، طلع عينيه. اوعى انت بس تختلف معاه يا عالشماته. اللهم لا. ده اعلام نادي الزمالك وعقليه اعلام نادي الزمالك اللي بيخاطبوا قطاع كبير جدا من جمهور نادي الزمالك وبيصدقهم البعض. لكن صراحه في الفتره الاخيره في كتير جدا من جماهير نادي الزمالك بدات تنفر من العقليه دي وتنفر من الافكار دي. وده لو في خطر هيبقى خطر على النادي الاهلي، لان الزمالك لو جمهوره فكر كويس وضغط على الاداره الصح او وقف في المواقف الصح، في الحاله دي ممكن يبقى فعلا في قطب اسمه نادي الزمالك بشكل حقيقي، مش بقى شغل القرن الحقيقي والحاجات دي. في الختام صلوا على رسول الله، واتمنى منكم الاشتراك في القناه. دعموني بقى باللايك والشير والحاجات اللذيذه دي، وشكرا ليكم عشان اقدر اكمل يعني التعب اللي انا فيه ده. سلام.